السلام عليكم المشاهدين، نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. اليوم غندير معكم واحد العصير ديال الحامض. هو زدت واحد 2 كيلو ديال الحامض، انا غنحكو هنايا، غنحكو القشرة كاملة هنا. هانتوما المشاهدين، انا حكيت دابا معكم الحامض، انا القشرة ديال الحامض هي حكيتها في الحكاكه الرقيقة فادي، انا حكيتها مزيان. ها العصير غنتم نعصر فيه، هادي انا عصرت، ها هو. ندير معكم دابا السنيده هنايا كذا، بحال جوج كيلو ديال الحامض غديروا فيهم 2 كيلو ديال السنيده، ولا ديروا فيهم كيلو ونص اللي ما تيبغيش. ندير معاكم دابا هاد القشرة، نديرها كاملة هكا، نلبسها بالحامض، كلشي بالسنيده، كلشي نخلطها مزيان. دابا غنخليها هنايا وغندير نعصر معكم الحامض، نبدا نعصر معكم في الحامض حتى نكملوا ان شاء الله. هانتوما انا دابا طحنت العصير، عصرته كامل وزدت فيه كيلو ديال السنيده، وانا هذاك اللي قبيلة درت فيه السنيده دوك القصور ها هما غنديرهم حتى هما، نديرهم كاملين هنا. دابا غنخلطو، غنزيد واحد الكاس ديال الماء، كاس واحد، هانتوما تبارك الله راه تيجي خاطر. ها دابا غنخليه حتى يذوب، تذوب لي السنيده مزيان. ملي غتذوب غنشدو وغنصفيه، غنصفيه وغنديرو في السوبيرات وغادي نوريه معكم. وهذا الحامض هانتوما انا درت معكم هذا الغربال الرقيوق، ها هو. كيفاش غنصفي دابا هذا العصير ديال الحامض. بسم الله. ملي كيدخل الثلاجة وتتهزي منه واخا معلقه ولا جوج معلقات، ديري معاهم البنان، ديري معاهم اي حاجة اللي بغيتي، ديري واحد جوج معلقات صافي، ديري معاهم العصير. هذا دابا اللي تيبقى هنا، هاد القصور اللي تيبقاو تنشدهم نديرهم في الكيك، ما غنرميهمش، غنديرهم في الكيك. هانتوما دابا ملي تيتصفى شوف تيولي، انا كامل غنصفيه ان شاء الله. ها هما تبارك الله كيجي. دابا غنشد معكم هاد الشوبيرات هادو، ها هما هما اللي غادي نعمر، غنعمر معاهم. غنعمرهم وغنديرهم دابا في الفريغو، نوري لكم السكن النهائي في الاخر. هادي غنعمرها كاملة، غنعمرها. هاهي عمرتها، دابا غنسدها ونعمر معاكم الاخرين. هانتوما المشاهدين، شوف كي جا معايا العصير خاطر تبارك الله. شوفوا دابا غتهزوه من هنايا وتخلطوا، ديروا التفاح والبنان وهذا ديروا منه شي جوج معلقات والماء. عرفتي تبارك الله راه تيجي واعر. ها.